الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، يا إخواني الأعزاء، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول الإسلام يحتاج إلى رجال غيورين. يا إخواني، من الأمر المشاهد المعلوم أننا معشر المسلمين على هوان وذل ومسكنة في العالم كله، من الشرق إلى الغرب ومن الشمال إلى الجنوب، ويأتي له العلماء وينطق به الدعاء ويخطب حوله الخطباء والفصحاء، وهذا أمر سافر يكتب له الكتاب والأدباء، وكل من العلماء والدعاة والكتاب يقدمون أسبابا وعلاجا لهذا التخلف والهوان. فمنهم من يقول إن إشاعة التعليم الإسلامي له علاج أصيل، فمنهم من يقول إن الدعوة الإسلامية للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر له سر أصيل، ويستدل استدلالات قويمة متينة حول هذا الموضوع. ومنهم من يقول إن إقامة الخلافة الإسلامية له قوام عديد، ومنهم من يقول إن النشر من شبكة المدارس الإسلامية على نطاق واسع له ركن عظيم، ومنهم من يقول إن قيام الحركات الإسلامية السياسية والتعليمية الجهادية له تأثير كبير، وما إلى ذلك من الآراء والأفكار التي نسمعها ونقرأها عن طريق الصحف الدينية والخطب الرقيقة الإسلامية بين آونة وأخرى. يا إخواني، نحن نسلم هذه الآراء القيمة ونقبل هذه الحلول الإسلامية المؤثرة ألف مرات وكرات، ولا مجال لنا عن الدعوة الإسلامية والمدارس الإسلامية والحركات الإسلامية. يا إخواني، بل إن الإسلام لا يحتاج اليوم إلى وسائل مادية مزخرفة، إنه لا يحتاج اليوم إلى آرائنا باقية، إنه لا يحتاج اليوم إلى المظاهر الخداعة الخلابة، إنه لا يحتاج اليوم إلى تحقيقات بالغة عالية، إنه لا يحتاج اليوم إلى الطاقة المادية من القنابل والدبابات والصواريخ، إنه لا يحتاج اليوم إلى الحكومات الإسلامية، إنه لا يحتاج اليوم إلى مخططات عظيمة. يا إخواني، كل شيء من هذه الوسائل والتحقيقات والطاقة المادية يتوفر لدى جمهور المسلمين والحكومات الإسلامية، بل إن الإسلام يحتاج أولا وآخرا، بداية ونهاية، ظاهرا وباطنا، إلى التعاليم الإسلامية النقية البيضاء، وإلى المراشد النبوية الغراء، وإلى المناهج الدينية الوزراء، وإلى السلوكيات الأبدية السرمدية التي أشار إليه الدستور الرباني الذي نزل من فوق 7 سماوات فقال: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، وأشار إلى سر النجاح والفلاح فقال: وعلى الله فليتوكل المتوكلون، وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. وذكر في سطوره البدائية وصف المتقين وقال بأسلوب القوي المؤثر النشاب: أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وأحيانا يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وتارة يشترط فيقول: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ويا إخواني، اسلكوا هذا المسلك القويم الحقيقي وفيه نجاحنا وفلاحنا، فاسألوا الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لهذا العمل العظيم. وأكتفي بهذه الكلمات. فالآن